فوز مستحق للمنتخب الوطني السوداني على المنتخب النيجري في استهلالية التصفيات الإفريقية 1-0. المنتخب الوطني قدم مباراة متوسطة الأداء، ولكن المهم هي 3 نقاط. هنا سأتوقف قليلا يعني احتراما وتقديرا وإجلالا لأبناء المدرب أبيا على يعني صمودهم في هذه المباراة والإحساس بالوطن في هذا الظرف يعني العصيب جدا، ظرف الحرب. المنتخب الوطني ما قصر وأمامه مباراة يعني قادمة إن شاء الله. نتمنى على الأقل يعني المنتخب يتعادل فيها أمام المنتخب الأنغولي. حتحول ضيفي داخل الاستوديو، وهو ضيف طبعا متعودين عليه دائما في هذه الفقرة التحليلية، سالم سعيد. مرحبا بك وأهلا بك سالم. مرحبا بك زميل معني، مساء الخير عليك، مساء الخير على السادة المشاهدين. مبروك. مبروك للمنتخب الوطني، فوز أنا أعتقد فوز مهم جدا وخطوة جدية وأولية للتأهل إلى نهايات أفريقيا اللي كان 2025 في المغرب. شفت المباراة كيف؟ أنا في تقديري هذه أقل المباريات أداء بالنسبة لمباراة كواسي إبيا المدرب كواسي منذ قدومه وتولي قيادة الدفة الفنية للمنتخب الوطني. هو قاد المنتخب في 4 مباريات في تصفيات كأس العالم، أمام توغو، أمام الكونغو الديمقراطية، ثم موريتانيا وجنوب السودان، وأمام الآن في تصفيات الكان أمام النيجر. حتى في المباراة التي تعادلنا فيها أمام توغو كان المنتخب أفضل مما ظهر عليه أمام النيجر. طيب، المباراة الوحيدة لكواسي إبيا التي لا يسيطر فيها على وسط الملعب. الوسط الملعب كانت هناك الأفضلية لمنتخب النيجر، وده أمر يعني مفروض يتم معالجته في المواجهة القادمة في الجولة الثانية أمام أنغولا، لأنه دي مواجهة تعتبر مهمة. لكن في النهاية لا نريد أن نقسو بشكل كبير جدا على أداء اللاعبين. ممكن يكون عدم وجود دوري، ممكن يكون لأنه اللعيبة تم الاعتماد على كلية المنتخب، هي عبارة عن هلال المريخ إضافة إلى اللاعبين المحترفين اللي أصلا هم أيضا من هلال المريخ، معظمهم ذهب إلى الدوري الليبي. المنتخب عدم الأفضلية واضحة. الزميل معني في الشوط الأول تحديدا المنتخب كان تائه بدرجة كبيرة. الاستحواذ كان لمصلحة المنتخب النيجري. الاستحواذ من حيث النسبة كان لمصلحة منتخبنا 55% 45%، لكن الأفضلية كانت لمنتخب النيجر. المشكلة كانت وين؟ بفتكر إنه بادو زاكي يعني قاري المنتخب السوداني بحيث إنه هو كان مدرب للمنتخب السوداني. لا أعتقد إنه ما للدرجة دي، في تغيير كبير في كلية العناصر، لكن لعدم ظهور عدد من العناصر الأساسية بمستواها الحقيقي اللي كانت عليه في مباراة مثال في مباراة كلهم. أنا في تقديري كلهم، يعني مثلا أبو عاقلة مثلا ما كان في أوج تألقه، والد الدين خضر بوجبة ما كان في أوج تألقه، عبد الرحمن كوكو اللي ظهر في بمستوى جيد في مباراة موريتانيا وجنوب السودان لم يظهر بالمستوى الجيد. حتى الأجنحة، يعني نحن نتكلم مثلا على سيفتيري على اعتبار انه علامة استفهام كبيرة. ابو بكر عيسى دي اول ثاني مشاركة له، لكن لم يكن موجود في مباراتين موريتانيا وجنوب السودان، لكن مثلا كسيفتيري او حتى محمد عبد الرحمن في تراجع بشكل كامل في مستوى عدد كبير جدا من عناصر المنتخب الوطني. طيب، الامر ده طبعا كواسي بيعتمد على طريقة 4-3-3، وهو ما داري يغير حتى لو لعب خارج أرضه. يعني دي فلسفته إنه يلعب ب3 مهاجمين ويعتمد على عامل السرعة والضغط على الخصم، والطريقة دي جات معاه في مباراة الكونغو هدف عكسي أو من بخيت خميس أمام موريتانيا. منتخب ما كان أفضل كثير من موريتانيا على أرض الملعب، لكن ترجم فرصه أمام منتخب جنوب السودان في معقله في استاد جوبا، اللي اختاروا المنتخب الوطني ليكون أيضا معقل المنتخب الوطني لمواجهة تصفيات أفريقيا اللي كان 2025. بعد ذاك الشوط الثاني تغير الأداء. طيب قبل ما نمشي للشوط الثاني، التشكيلة كان هي الأفضل. يعني إذا تحدثنا عن خط المقدمة، سيفتيري ومحمد عبد الرحمن واللي هو أبو بكر عيسى. محمد عبد الرحمن، هل تفتكر إنه أنا دائما قاعد أتحدث عن الحتة دي، محمد عبد الرحمن يصلح في هذه المنطقة يعني كمهاجم صريح؟ نحن اليوم شفنا الأطوال الفارعة بالنسبة لمدافعين منتخب النيجر. محمد عبد الرحمن يعني كان ما موجود تماما في المباراة. طيب، في الشوطين الأفضل كان إنه يبدأ بجون مانو
ومحمد عبد الرحمن على اليسار وسيف تيري او اي محمد خيارات عبد اخرى الرحمن يعني. لا يجيد اللعب على اليسار او يمين. محمد عبد الرحمن في خطه 4-3-3 الا يلعب مهاجم صريح سترايكر 9. طيب انت حتفقدهم على طوال هو الفارقه طبعا دي. كلامك ده بياكدوا الهدف اللي اضاعه محمد عبد الرحمن من الراسيه دي. اعتقد ممكن كان فرصه، ممكن كان يسجل، هو اضاع هدف لانه الارتقاء بتاعه كان تقريبا في الدقيقه 73 ارتقاء غير جيد براسيه. بعد ذاك الكره يعني كان فيه شبهه ركله جزاء لمصلحه منتخبنا. وايضا منتخب النيجر كان لديه شبهه في الكره اللي اصيب فيها محمد ابو صبر. نحن لا نريد ان نتكي على التحكيم بكل حال من الاحوال. التحكيم يترك للاختصاصين بتوعنا. طيب لو كان مثلا مهاجم، ما هو جون مانو ايضا يفضل ان يلعب كجناح، محمد عيسى وابو بكر عيسى يفضلون اللعب في اجنحه. يعني بنسبه كبيره المنتخب اللي بيلعب اصلا مع ناديه مهاجم صريح نمرة 9 هو محمد عبد الرحمن والجزولي نوح، لاعب المريخ السابق واللي الان انضم لفريق الاهلي طرابلس. والجزولي طبعا اقل خبره بكثير طبعا من محمد عبد الرحمن، لكن ممكن المدرب لو لعب بطريقه 4-4-2 مع الاعتماد على مهاجمين غير محمد عبد الرحمن، ممكن في الحاله دي الطريقه ممكن بتكون اسرع. طيب محمد عيسى بيلعب، يعني هو لاعب ممكن بيلعب مهاجم صريح. نحن المشكله بتاعت محمد عبد الرحمن هو القصر الغامه ده. محمد عبد الرحمن طيب فيه كلام كلاعب. هو طبعا شوف، كليات المنتخب الوطني وتثبيت التشكيله دائما من اولويات المدربين. يعني المدرب دائما، لانه فتره تجميع المنتخب فتره قليله جدا بالمقارنه مع حتى سالم البدايه اليوم هي كان نفس التشكيل اللي لعبت مباراه جنوب السودان مع اختلاف ابو بكر عيسى بحيث ياسر مزمل. طيب اذا جينا نحن نظرنا الى انه الانديه النادي بيتمرن كم تمرين في السنه والمنتخب بيتمرن كم تمرين في السنه. اصلا ابو بكر عيسى ومحمد عيسى واحمد ادم وشادي ويوسف وكل اللاعبين الموجودين مغردين خارج القاره الافريقيه كمحترفين او اللاعبين الوطنيين المحترفين في الدوري الليبي، كلهم اصلا يعني حضروا في فتره زمنيه قليله جدا. ذهبوا الى معسكر قصير في اثيوبيا، لم يكن هؤلاء العناصر ما كانوا موجودين. ما في حاجه اسمها معسكر قبل الكوره. الكليندر بتاع المنتخبات الوطنيه ما في حاجه اسمها معسكر قبل الكوره، بيجوا قبل 4-5 ايام تمرينين ويخشوا الماتش على طول. ده الكليندر الدولي كده، ده الكوره الدوليه بقت كده. فتثبيت التشكيله نحن خلي محمد عبد الرحمن، نحن قلبي الدفاع هم كرشوم وعبد الرحمن كوكو. اين يلعب كرشوم واين يلعب عبد الرحمن كوكو؟ وما هي اخر مباراه خاضها نجمين كرشوم؟ كانت في مشكله كبيره على فكره. طيب كرشوم فتره طويله جدا ما لعب، يعني هو رفض التجديد للمريخ، حتى ما شارك مع المريخ في السوبر. بعد ذاك هو انتقل لنادي السواحلي الليبي. الدوري الليبي ما بدا يعني حتى الان اللاعب دي سبب المشاكل كانت في عمق ممكن الدفاع. يعني من الدقيقه 70 يمكن انفرادين بمحمد المصطفى يعني تألق فيهم، رغم انه كرشوم ابعد يعني قبل 5 دقائق من نهايه المباراه ابعد كوره خطره جدا امام منطقه الجزاء. طبعا هو برضه لاعب بيلعب بخبرته، لاعب عنده خبره. يمكن هنا نحن بنعاني الشوط الاول في ضغطي لمصلحه المنتخب النيجري اللي في الشوط الاول سدد 3 تسديدات ان تارجت في مرمى منتخبنا بدون اي تسديده. يعني انت بتلعب في ملعبك ولا تسديده واحده في مرمى منتخب النيجر، وده ملعبك، وده مؤشر على انه صاحب الارض دائما هو المنتخب اللي بيبادر بالهجوم لانه دي مباراته. في نقطه ثانيه، دي المباراه الاهم بالنسبه لك في التصفيات. لماذا؟ لانه انت بتلعب امام الخصم الاضعف وفي ملعبك. النيجر اقل من انغولا واقل من غانا وفي ملعبك. يعني المباراه دي على الورق لسه ما شفنا المنتخبات. تمام. المباراه دي اصلا لو ما كسبها المنتخب يعتبر انا اعتقد بدايه سيئه او وداع مبكر، لانه دي المباراه اللي انت المفروض تبدا بها البطوله. بعد ذاك الشوط الثاني او بدايه الشوط الثاني انا في تقديري يعني من مميزات كواسي إيبيا انه يستطيع انه يعدل رتم الاداء اثناء الشوط او بين الشوطين. وقد كان بدايه الشوط الثاني شهدنا طفره في اداء المنتخب بدرجه اكبر مما كانت عليه بكثير من التغييرات كان عندها تاثير قبل التغييرات. حتى قبل التغييرات يعني واضح في شكل التعليمات. يعني حتى قبل التعديلات المنتخب قدم اداء جيد وسجل ابو بكر. طيب نشوف الهدف مع مخرجنا ابو بكر. دقيقه 6 من الشوط الثاني، يعني 6 دقائق من بدايه الشوط الثاني. نعم، عمل كبير جدا من ابو بكر يعني في الزاويه الضيقه، لعيب صراحه واضح. طيب انه فعلا تاسيسه يعني تاسيس صحيح بكل تاكيد. هو طبعا يعني حاول يبعد من لعيبه الفريق الخصم منتخب النيجر حتى ما يكون في وضع مريح، بغض النظر الكره حتصل ولا ما حتصل. هو وضع لنفسه المكان طالما هناك اكثر من لاعب من المنتخب الوطني مشارك في الكره، على راس محمد عبد الرحمن اللي الكره لمسته وبعد ذاك ذهبت الى
ابو بكر عيسى، فبالتالي هو تمركزه اعتقد هو كان هو الهدف نفسه. الحارس بتاع النيجر ساعد في الامر ده هو بخروج خاطئ، لكن تمركز ابو بكر عيسى خلف كل اللاعبين، لعيبه منتخبنا ولعيبه منتخب النيجر، هو انا اكثر من نص الهدف، واللي اعتقد في الدقيقه 6. بعد ده المنتخب ما كان سيء في بقيه الشوط الثاني. اجمالي المباراه عنده 8 تسديدات مقابل 7 للمنتخب النيجري اللي كان عنده 3 في الشوط الاول، اضاف لهم 4 تسديدات و8 تسديدات لمنتخبنا في الشوط الثاني. عدم التفاهم كان موجود في خط الهجوم. في خط الهجوم قبل ما نجي لخط الهجوم، عبد الرؤوف لاعب تحبه غصبا عنك لما يقدمه من اداء رائع، فنون في كره القدم ومهاره، لكن كانت في فراغات كبيره جدا بين عبد الرؤوف وبين بوجبا وابو عقله، ودي المشكله اللي يعني احنا قاعد نظلم فيها بينجي دائما. يعني بينجي لو نشوفه بيلعب ب3 لاعبين في الفتره الاخيره اللي هم نزعتهم دفاعيه، وده كله عشان شنو؟ عشان عبد الرؤوف، لان عبد الرؤوف صراحه عنده مشكله في الجوانب الدفاعيه. الفراغات دي انت حتلعب مع انجولا في ارضها، انجولا بتبحث عن النصر، المفترض يحصل شنو؟ هل يستمر عبد الرؤوف وتستمر نفس الطريقه اللي بيلعب بها، ولا حيغير شكل الوسط في مباراه انجولا؟ طيب دي نقطه مهمه جدا. ما هو انت دي مواجهه هتكون صعبه ومختلفه من ال4 مواجهات السابقه. انت واجهت توغو والكونغو في بنغازي، معغل للمنتخب او ملعب افتراضي للمنتخب السوداني، وواجهت موريتانيا في موريتانيا ومنتخب جنوب السودان في جنوب السودان. الان انغولا اعلى تصنيفا، انغولا تصنيفها عالي جدا، تمام. انغولا في ملعبها، ودي اول مباراه حتكون على ملعبها، فهي بتستهدف ال3 نقاط. خوض المباراه بنفس الطريقه 4-3-3 اعتقد حتكون مساله صعبه. الدفع ب3 مهاجمين ولاعب وسط مهاجم، يعني 4 يعني لاعبين سيكونوا خارج الخدمه في حاله الارتداد الكره على مرمى المنتخب الوطني. اعتقد دي حتكون في حال غياب محمد مصطفى وابو عقله تاثيرات كبيره على مستوى. انا اعتقد لا، ابو 20 محمد المصطفى مستوى مغارب جدا. يعني ابو 20 بحبه طبعا، انت ابو 20 كان مستواه عالي جدا، يعني في فتره مركز انخفض، بعدين محمد مصطفى تمكن من انه يحجز المكان اساسي. لكن يمكن من حظ المنتخب انه لديه حارسين اساسيين، ما حقول انه ده اساسي وده احتياطي، لا، المنتخب لديه حارسين اساسيين. خروج ابو عقله صراحه كان في مشكله في وسط الملعب، يعني المنتخب النيجري ضغط كثير جدا على مرمى المنتخب السوداني، وشفنا الهجمتين اللي هم طيب اللي فيهم انفراد تام. طيب صلاح عادل محتاج لمراجعه اداؤه. انت عندك مباراه زي ما قلنا مهمه وصعبه في انغولا. والله هو دخل بديل بدل ابو عقله وقدم مستوى يعني لا باس به، يعني ما كان مستوى سيء. نرجع لك لنقطه التقييم. يمكن احد المواقع عمل تقييم لاداء اللاعبين، لعيبه خط الدفاع وابو عقله والحارس هم اللي حازوا على التقييم 7 بنسب متفاوته، والتقييم 6 بنسب متفاوته لوالدين خضر بوجبا وعبد الرؤوف وثلاثي المقدمه. ده يؤكد لك انه النصف الدفاعي للمنتخب تحمل عبء كبير في المباراه على حساب عدم تجانس واجاده من النصف الهجومي. صحيح ابو بكر عيسى سجل هدف وده امر جميل، لكن هو كجناح ما كان بيضغط على اطراف منتخب النيجر اللي كانوا بيتقدموا وحازوا على الافضليه على حساب منتخبنا. يعني ابو بكر عيسى وسيف تيري، وبخصوص سيف تيري اللي مستواه اليوم علامه استفهام كبيره. يعني سيف تيري كنا نتوقع منه. هو الدوري المصري متوقف كمان له فتره. فتره التدريب مع المنتخب قد ما تكون فتره كبيره جدا بالنسبه لسيف تيري. يعني اللعيبه وصلوا في اثيوبيا معسكر قصير، مباراه وديه مع المنتخب الاثيوبي ثم ذهب. انا لا ارى داعي كان لمعسكر اثيوبيا. انت طالما انت المباراه في جنوب السودان في العاصمه تصل مباشره للجنوب، انت ده معقلك. انا لا اصل الى معقلي، انا اكون في معقلي. يعني انت تكون قاعد في معقلك. انت ممكن تكون مباراه مع منتخب الجنوب او اي فريق. ما فرقت مباراه مع مين، مع اي نادي ما فرقت، لكن انت تكون قاعد في معقلك. يعني برضو مساله السفر دي وفي ارهاق بدني وعندك اللعيبه خارج الخدمه. يعني سيف تيري منذ الدوري المصري متوقف، كرشوم متوقف، عبد الرحمن كوكو متوقف، بخيت خميس منذ الدوري السداسي الليبي متوقف، النصر بخيت ما لعب مع النصر الليبي مباراه المريخ لانه هو تسجيله في الدور الثاني، يعني ما لعب في الدور التمهيدي الاول. بخيت خميس اللي انضم لنادي عفوا بخيت خميس انتقل الى نادي الاهلي طرابلس، فريق اللي هو ما شارك مع فريق الاهلي طرابلس في الدوري التمهيدي لبطوله الكونفدراليه. هو والجزولي عمار طيفور مثلا كان مشارك.
فبالتالي هو حيشارك في الدور الثاني، فبالتالي برضه بخيت خميس بعيد من المباراة. فانت عندك عدد كبير من اللاعبين هم بعيدين من فورمة البطولات. الدوريات في العالم انطلقت شهر 8، او الدوريات في القارة الافريقية انطلقت. في مصر طبعا برضو عندها مشاكل حقت روزنامة، لكن في المغرب، في الجزائر، في تونس، في معظم الدول الافريقية في اغسطس بتنطلق الدوريات في العالم كله. فبالتالي انت طالما عندك عدد كبير من اللعيبة هم خارج اطار المنافسات الدوريات حقت البلدان هم محترفين فيها، فبالتالي انت كان محتاج ان تكون تقلل عدد ساعات الطيران وتلغي معسكر اثيوبيا وتكتفي بمعسكر جنوب السودان. هل سنشاهد اداء مغاير في مباراه انغولا؟ يعني وانا عايز رايك، شكل الفريق حيكون كيف؟ التشكيل حيكون يعني الخيارات حتكون كيف بالنسبه لابيا؟ وطريقه اللعب هل حتتغير من 4-3-3 4-5-1 4-4-2 الانسب والافضل للمنتخب في مباراه انغولا؟ طيب شوف، هو اول من ناحيه تتغير ممكن تكون افضل. ليه ممكن تكون افضل؟ لانه حيكون يمكن في انسجام اللعيبه مع بعض في جنوب السودان، بيخوضوا عدد من التدريبات اكثر، لانه في مباراه النيجر عدد التدريبات والمباراه كان اقل كثير. دي الفائده الوحيده. الامر الثاني كيف ستكون المباراه؟ بالتاكيد انا في رايي يجب على كواس ليبيا تغيير 4-3-3، يعني بيلعب 4-4-2. يعني 4-4-2 مناسبه، او دائما يعني امام المنتخب يملك افضليه الارض والجمهور عليك. في منتخبات بتلعب الاثنين منو في المقدمه الهجوميه؟ الاثنين ممكن تلعب بمثلا محمد عبد الرحمن وابو بكر عيسى مثلا، يعني ابو بكر عيسى ولا محمد عيسى؟ ممكن محمد عيسى. الخيارات متاحه. بعدين المدرب بيشوف الجاهزيه الفنيه، بيشوف الجاهزيه البدنيه، بيشوف التجانس الاكثر. برضه ممكن سيف تيري، لانه 4-4-2 دي كان بيلعب بها هوبرت فيلود وسيف تيري ومحمد عبد الرحمن. هم اللعيبه اللي اهلوك لبطوله افريقيا 2022. مردود رائع جدا، قدم مردود وتبادلوا تسجيل الاهداف يعني في جنوب افريقيا وفي قانا. عبد الرحمن كل يوم الاوساط والمتابعين يتحدثوا عن مستوى كان مهزوز جدا لهذا اللاعب. لا تاثر بعد يعني لعبوا مع المريخ في البطوله الافريقيه خصوصا مباريات النصر. لا هو ما مهزوز للدرجه ده. انا اعتقد برضه الاعلام المريخي والوسائط بيبالغوا شويه، زادوا القصه يعني شويه، انه المدرب يستغنى منه والكلام. لا بالعكس، هو انا اعتقد هو لاعب عقليته جيده، شعر بانه هو المدرب، هو ما من ضمن خيارات المدرب الفنيه، واحترم هذا الامر وطالب انه هو يمشي الى نادي يكون ضمن خياراته. الافضل يستمر في مباراه انغولا. ممكن هو الان هو مع كرشوم عمل ثنائيه، المدرب يشوف هذه الاخطاء ويعالجها. اصلا كرشوم ثنائيته كانت مع صلاح نمر، ودي الثنائيه اللي اعتمد عليها هوبرت فيلود، واعتمد بعد ذاك مشى عليها برهانتيه، جاب كرشوم وعمل ثنائيه مع صلاح نمر، عفوا ما هوبرت فيلود. صلاح نمر بعد تقدم في السن واصبح لاعب احتياطي في نادي المريخ. الان لم يجد المدرب كواسي ابيا بدا عن اختيار عبد الرحمن الخيارات. عبد الرحمن كوكو عندما اختاره هو كان في الدوري الاسترالي، هو ما كان لاعب المريخ، يعني هو جابه من الدوري الاسترالي. الخيارات النقطه المهمه انه الهلال، انت عندك ناديين نشيطين، المريخ والهلال. الهلال خط دفاعه اجنبي، فايرينج ليست اساسيا. ده السؤال، الخيارات منو ممكن تكون مع كرشوم اذا استبعد؟ ما هو الاقرب طيب عبد الرازق، او ايرينج، لكن هم ما بيشاركوا اساسيين في الهلال بيلعب بضيوف ومندي وخط دفاع الهلال وحارس مرمى كله اجانب. فدي نقطه مهمه. انت وعاء الاختيار من هلال المريخ نفسهم، ما كل اللعيبه اساسيين اصلا في هلال المريخ، عدد كبير من اللاعبين هم اصلا احتياطيين، لانه الهلال معتمد، الهلال عنده 7 اجانب بيلعبوا. ستيفن ابيا ذكر في المؤتمر الصحفي بعد المباراه انه لا وقت للافراح، خلاص نتوقف هنا ونذهب للتحضير لمباراه انغولا. تصريحات من مدرب. طيب شوف، هو قبل مباراه النيجر، يعني في المؤتمر الصحفي او في حديثه للمركز الاعلامي للاتحاد السوداني لكره القدم، او في حديثه للاعبين، في عباره تكررت في ال3 لقاءات، وهي لا تستهينوا منتخب النيجر. يعني هو كان مركز على العباره دي، يعني ما انتم في زهوه انتصاراتكم وصدارتكم لتصفيات كاس العالم على حساب منتخب السنغال وهزيمه موريتانيا وجنوب السودان في عقر دار، معناه منتخب النيجر ده خلاص انتم انفسحه. لا، ركز على هذا الامر كثيرا. والان جاء في المؤتمر الصحفي بعد المباراه اكد انه المباراه فعلا كانت صعبه، وانه يجب انه ما نزهو بالامر وفزنا على النيجر وننسى مساله انغولا، لانه المنتخب الان متصدر تصفيات الكان، مجموعته متصدر تصفيات كاس العالم،
كواسي ابيا انتصارات في البطوله، في بطوله تصفيات كاس العالم، انتصار في البطوله المحليه، في بطوله تصفيات افريقيا. هو يريد ان يواصل هذا يعني نشوه الانتصارات وهذا الزهو باقتلاع نتيجه ايجابيه امام المنتخب الانغولي في لواندا هناك، بحيث انه لو تمكن شوف في نقطه مهمه جدا. نظريا هذه المجموعه نظريا نحن كمنتخب السودان، منتخب غانا سيكون قد يكون في الصداره. صراع المركز الثاني في هذه المجموعه هو مع انغولا. انغولا هي التصنيف الثاني على اعتبار منتخب النيجر هو التصنيف الثالث، نحن التصنيف الرابع، لكن نطمح للتاهل مع منتخب غانا وانغولا، او نقارع الكبار غانا وانغولا. فالمباراه امام انغولا هي المباراه امام خصمك المباشر في التاهل الى التصفيات. محتاج المنتخب الوطني يحتاج لاضافات، يعني مثلا طيفور التيش رغم انه بعيد، شيبوب. والله هو اللعيبه كلهم بعيدين، هم حتى ناس عبد الرحمن كوكوكر شو انت جبتهم بعيد. اعتقد انت محتاج في خط الوسط، محتاج الى تغيير. ممكن تجيب شرف شيبوب. اعتقد شرف شيبوب سيكون اضافه حقيقيه، يعني لاعب عنده القوه البدنيه وبيلعب في خط الوسط، بيميل بيقدم بشكل جيد في مختلف خطوط الوسط. وايضا التش وعمار طيفور وكان اعتذر للمدرب بسبب مشاركته في الدوري السداسي الليبي اللي لعب في ايطاليا، اغضب المدرب كواسي. قبل ما نختم الفقره، احنا حنشوف الاحتفالات مع الجنوب الحبيب صراحه، هم يعني بيدعمونا دعم كبير جدا، لكن تفتكر انه الانتصارات المتواصله ان شاء الله ربنا يعني يديمها وتتواصل هذه الانتصارات، مردها لشنو انتصارات الكره السودانيه في الفتره اللي فاتت؟ فعلا اللاعبين حاسين بقيمه الوطن، بالحاصل في الوطن والاحداث الحاصله في الوطن، لذلك هم يقدموا هذه العروض الرائعه. ممكن ده يكون سبب، وفي سبب ثاني الانضباط في المعسكرات. انا اعتقد في نجاح تغذيه، التمارين، الانضباطات في المعسكرات برضه ده نجاح يحسب. قله الاصابات في اتحاد السودان لكره القدم، ما في جوانب اجتماعيه للعيبه. اللعيبه بيشعروا انه الان هو لاعب محترف، وانه في ظروف ناس كثيره في السودان فقدت وظائفها، لا انا وظيفتي لا تزال قائمه. بالمحبه وبالطيبه وبالحنان احنا حنكون يعني مع بعض دائما، احلى الجنوب والشمال يعني. فصراحه كره القدم بتعمل في عمل كبير جدا حتى على مستوى السياسه ما بيحصل. نحن عايزين نشوف مع بعض الجماهير الجنوبنا الحبيب وهي بتحتفل يعني فرحا وبتستقبل نجوم المنتخب، وتقول لهم شنو قبل ما نشوف الفيديو ده. وطبعا ده شيء ما مستغرب، انا اعتقد ما شيء المفروض نحن نستغرب له، ده وضع طبيعي جدا. المسانده الجماهيريه الكبيره، الجمهور جنوب السودان، دولة جنوب السودان حتى بعد خسارة منتخبنا 3-0 جنوب السودان مدعوم بالحكومة، يعني بالقيادة السياسية، بأنه نحن ممكن نستضيف مباراة المنتخب السوداني ومباراة الهلال والمريخ. وبالتالي الآن الأمور مستمرة. الفوز الأول كان على صاحب الأرض نفسه، منتخب جنوب السودان. المريخ فاز، الهلال فاز. الآن المنتخب دي أول مباراة يستخدم فيها ملعب أو استاد جوبا كملعبه، يعني المباراة اللي فاتت ديك طبعا هي كانت في معقل جنوب السودان. سالم سعيد، شكرا سالم سعيد. كنا يعني في هذا التحليل لمباراة السودان والنيجر، وحنشوف مع بعض في ختام هذه الفقرة هذا الفيديو اللي بيعبر عن المحبة بين الشعبين عند الشمال والجنوب. شكرا لك. شكرا جزيلا. مستمرين ومكملين معكم المشاهد الكريم في هذه الحلقة من برنامج سبورتينا.